السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتور شعبان من قناة دوانا. النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن دواء مهم جدا حواليه تساؤلات كتير جدا، وفي معلومات منها مؤكد منها غير مؤكد. ان شاء الله مع بعض في الفيديو ده، لو انت في المجال الطبي او لو انت بتستخدم الدواء ده او حتى بتفكر انت تستخدمه، تابعني لاخر الفيديو هتلاقي كل الاسئلة اللي انت عايزها ان شاء الله هنجاوب عليها، ونوضح لك ايه هي المعلومات المؤكدة حوالين الدواء اللي احنا جايين نتكلم عنه النهارده. في عام 1950 تم اكتشاف بعض الادوية للسكر زي الدايماكرون او الامريل، واللي بتساعد في خفض السكر بشكل مباشر عن طريق ان هي بتزود الانسولين او افراز الانسولين من خلايا بيتا سيلز الموجوده في البنكرياس. الادويه اللي انا بقول لك عليها دلوقتي اللي هي الدايماكرون او الامريل، للاسف الشديد مع الاستخدام فتره طويله ممكن من 5 سنين ل7 سنين بيحصل مقاومه في الجسم بنسبه 90%، ويبدا المريض اللي بيستخدم الدواء ده ما يجيبش معاه اي نتيجه. ده بيحصل ليه؟ لان خلايا بيتا سيلز اللي بتطلع انسولين اللي موجوده في البنكرياس بيحصل لها استهلاك تام بعد 7 سنين. ومن هنا الابحاث بدات تتطور ان هم يحلوا المشكله ديت، يكون عندنا دواء بيفرز الانسولين ولكن ما ياثرش بشكل مباشر على استهلاك البيتا سيلز الموجوده في البنكرياس. نسبه حدوث غيبوبه السكر فيه تكون اقل بكتير من الادويه اللي ذكرتها لك من شويه اللي ممكن فعلا تعمل غيبوبه سكر. خلونا بعد الفاصل نعرف مع بعض ايه هو الدواء وايه هي اهم التساؤلات اللي انت ممكن تسالها او تحتاج ليها اجابه ان انت تسمعها بشكل صحيح. وما تنساش لو انت عايز تقرا اكتر عن الموضوع ده انك تزور موقع دوانا، وما تنساش برضو اللايك والشير والسبسكرايب، نحتاج دعمك بشكل افضل. النهارده ان شاء الله انا جاي اكلمكم عن حقن الاوزمبيك بالتحديد. هنجاوب مع بعض على اهم الاسئله اللي شائعه حوالين استخدامك لحقن الاوزمبيك. السؤال الاول، ايه هي حقن الاوزمبيك وازاي بتشتغل؟ السؤال الثاني، هل الحقن دي بتغنيني عن استخدام الانسولين؟ ولو هستخدم الانسولين ينفع استخدمه معاها ولا لا؟ السؤال الثالث، هل الحقن دي بتستخدم لكل انواع السكري سواء كان من النوع الاول او من النوع الثاني ولا لا؟ السؤال الرابع، لو انا بخطط للحمل ينفع استخدم الحقن دي ولا ما ينفعش؟ السؤال الخامس وده اهم سؤال، هي الحقن دي بتستخدم للتخسيس ولا لا؟ وفي اخر الفيديو ان شاء الله هقول لك على اهم النصايح اللي لازم تاخد بالك منها كويس جدا وانت بتستخدم حقن الاوزمبيك، وكمان هقول لك على الاثار الجانبيه اللي لا قدر الله لو ظهرت عليك لازم توقف الدواء وتستشير الطبيب، وهقول لك ايه اللي ممكن تعمله لو انت نسيت الجرعه، توقف الدواء ولا تكمل. السؤال الاول، ايه هي حقن الاوزمبيك وازاي بتشتغل؟ حقن الاوزمبيك بتحتوي على ماده اسمها السيماجلوتايد. الماده دي بتشتغل على حاجه اسمها الجلوكاجون لايك بيبتايد 1 او الجي ال بي 1. ببساطه من غير ما ندخل في التفاصيل اكتر، الجي ال بي 1 ده بيشتغل على حاجتين خليك فاكرهم، ان هو بيظبط موضوع الشهيه، عشان كده الكلام كان في موضوع التخسيس واللي هكلمك فيه دلوقتي. او الحاجه الثانيه ان هو بيزود انسولين وبالتالي بيستخدم في السكر من النوع الثاني. الجي ال بي 1 ده عمره الافتراضي حوالي دقيقه او دقيقه ونص او دقيقتين في الجسم، يعني الجسم بيطلعه بشكل طبيعي لكن ما بيحتفظش بيه لفتره اطول. فكره السيماجلوتايد او الاوزمبيك ان هو بيحتوي على ماده مخلقه من الجي ال بي 1 واللي بتقعد اكتر من 13 ساعه في جسم الانسان. حقن الاوزمبيك بتشتغل على اكتر من مكان في الجسم، بتشتغل على البنكرياس فبتزود الانسولين، ومن هنا بنقول ان حقن الاوزمبيك بتكون معتمده للسكر من النوع الثاني، النوع اللي الانسولين فيه بيكون موجود طبيعي او فوق الطبيعي لكن خلايا الجسم مش شايفاه او حاسه بالانسولين. ومن هنا بنقول ان الاوزمبيك ما ينفعش يستخدم باي حال من الاحوال للسكر من النوع الاول، اللي هو النوع اللي بتكون فيه خلايا البنكرياس اتدمرت بنسبه 90%. كمان حقن الاوزمبيك ميزتها ان هي بتشتغل على الجهاز الهضمي، بمعنى ايه؟ انت لما بتاكل الجلوكوز بيجي من الاكل بيزيد في جسمك او بيزيد في الدم، بتبدا البنكرياس تحس بيه فبتطلع انسولين. ده الشكل الطبيعي اللي بيحصل لعمليه حرق الجلوكوز جوه الجسم. هو ده الشغل الاساسي اللي بيحصل بالظبط في الاوزمبيك، ان انت لما بتاكل الاوزمبيك او السيماجلوتايد بيبدا ينبه خلايا البنكرياس ان هي تطلع الانسولين، ومن هنا بتبدا تتحكم في حرق الجلوكوز في الدم. كمان بيكون لها تاثير على الكبد. الكبد في الوضع الطبيعي بيخلق جلوكوز دايما باستمرار، يعني لو انت صايم فترات طويله جسمك بيحتاج طاقه او بيحتاج جلوكوز او بيحتاج سكر، فبيبدا الكبد ربنا سبحانه وتعالى خلقه ان هو يصنع جلوكوز لوحده. العمليه دي بيطلقوا عليها علميا باسم الجلوكونيوجينيسيس، يعني عمليه تخليق الجلوكوز او السكر. الاوزمبيك بتشتغل على الكبد ان هي بتقلل برضو موضوع عمليه تخليق الجلوكوز او السكر، وبالتالي بتتحكم في
السكر في الدم. كمان بتشتغل على العضلات الموجوده في الجسم وبتخلي الخلايا تستفيد من الجلوكوز عن طريق ان هي بتزود استجابتها للانسولين. لو انت عايز تستخدم الاوزمبيك دي ما ينفعش تستخدمها لو مؤشر كتله الجسم عندك اقل من 30 كيلو لكل متر مربع، اللي لازم تقيسها قبل ما تستخدم حقن الاوزمبيك. كمان لو وزنك اقل من 40 كيلو جرام ما ينفعش تستخدم حقن الاوزمبيك لان هي مش هتكون مناسبه ليك. ولو عمرك اقل من 18 سنه غير مفضل انت تستخدم حقن الاوزمبيك على الاطلاق. الاوزمبيك موجوده بثلاث تركيزات في السوق، الربع والنص والواحد مللي. لما بتيجي تستخدمها بتستخدمها حقنه واحده اسبوعيا لمده شهر، وبعد كده بتغير على التركيز الثاني، بتبدا بالربع وبعد كده النص وبعد كده الواحد مللي. برضه بتستخدمها مره واحده اسبوعيا وبتثبت يوم في الاسبوع، مش شرط تكون واكل او شارب عشان تاخد الحقن، ممكن تاخدها قبل الاكل او بعد الاكل. طب خلينا نجاوب على السؤال الثاني، هل الحقن دي بتستخدم لكل انواع السكري؟ سكر من النوع الاول او النوع الثاني؟ في الحقيقه الحقن دي غير معتمده الا للاستخدام في السكر من النوع الثاني، لكن السكر من النوع الاول اللي ما فيش فيه انسولين بيفرز فهي غير معتمده للاستخدام في السكر من النوع الاول. السؤال الثالث، هل الحقن دي بتغني عن استخدام الانسولين؟ ولو انا بستخدم انسولين ينفع استخدمه مع الحقن ولا لا؟ في الحقيقه حقن الاوزمبيك لا تعتبر بديل للانسولين اطلاقا، ولا انت بتستخدم انسولين فغالبا الدكتور لو كتب لك اوزمبيك هيقلل جرعه الانسولين للنص، يعني لو بتاخد 40 وحده من الانسولين ممكن الدكتور يكتبها لك 20 او ممكن يثبتك على الجرعه على حسب ما هو شايف حالتك محتاجه ايه. في الحقيقه لما بتستخدم الانسولين مع الاوزمبيك يفضل ان انت ما تستخدمهمش في نفس مكان الحقن وتخليهم متعامدين على بعض، وتخلي الحقن بشكل دائري حوالين منطقه السره، وده افضل مكان انت ممكن تحقن فيه. من الاسئله المهمه اللي احنا طرحناها في بدايه الفيديو، هل الحقن دي ينفع تستخدم للحوامل؟ في الحقيقه مفيش حاجه اثبتت ان هي ينفع تستخدم للحوامل، لكن لو انت بتخططي للحمل ومحتاجه توقفي حقن الاوزمبيك وعايزه تعرفي المده قد ايه، فانا بقول لك من شهرين ل3 شهور لازم توقفي الحقن قبل ما تخططي او تفكري في الحمل. السؤال الخامس هنا وهو ده المهم في الفيديو كله، هل الحقن دي فعلا بتستخدم في التخسيس ولا لا؟ في الحقيقه FDA او هيئه الغذاء والدواء الامريكيه وافقت على الاوزمبيك واعتمدتها في ديسمبر عام 2017 للاستخدام فقط للسكر من النوع الثاني. خلينا نقول ان الاوزمبيك شاع في الفترة الأخيرة استخدامه للتخسيس، سواء من تجارب ناس بتحكيها لبعض أو من ترشيح بعض الدكاترة للأوزمبيك في موضوع التخسيس، لكن حتى الآن زي ما قلت لك هو غير معتمد من FDA أو هيئة الغذاء والدواء الأمريكية للتخسيس بنسبة 100%. لكن برضه أحب أطمنك وأبشرك إن من نفس المادة الفعالة الموجودة في الأوزمبيك اللي هي السيماجلوتايد في موافقه عليها في عام 2021 من FDA برضو، بس بتركيزات اعلى اسمها الوجوفي، بتستخدم في التخسيس، وان شاء الله هكلمك في فيديو منفصل عنها. فانا عايز اقول لك على حته مهمه جدا، مش كون ان شخص ما استخدم الحقن للتخسيس وجابت معاه نتيجه ان انت برضو تستخدم الحقن دي ليك انت، لان انت عشان تستخدم الحقن دي لازم في فحوصات بتتعمل سواء كان للغده الدرقيه او للبنكرياس او انزيمات الكبد. مهم جدا لو انت استخدمت الحقن دي للتخسيس ومشيت عليها 4 شهور، انا هقول لك على نصيحه مهمه جدا، لازم تتمرن على الاقل 30 دقيقه كل يوم بشكل مستمر، وفي نفس الوقت تابع وزنك. لو وزنك خلال 4 شهور نزل اقل من 5% فالحقن دي مش مناسبه ليك، وانا انصحك ان انت توقفها. طب ايه هي اهم النصايح قبل ما تستخدم حقن الاوزمبيك؟ محلول الاوزمبيك بيبقى محلول صافي عديم اللون، معنى كده ان لو اتغير لونه او اتعكر ما تستخدمش المحلول. الحقن ما تجمدهاش في الفريزر، معنى كده ان هي لو اتجمدت في الفريزر ما تستخدمش الحقن. يفضل ان انت ما تعرضش الحقن للحراره او للضوء لفتره طويله، لان لو اتعرض ارميها ما تستخدمهاش. لو انت بدات في استخدام القلم فينفع تخزنه في درجه حراره الغرفه او حتى في الثلاجه بس مش في الفريزر. يا ريت لما تحفظ القلم في الثلاجه احفظه بدون الابره نفسها اللي انت بتشك نفسك بيها عشان ما يحصلش تلوث او يحصل لك مشاكل لا قدر الله. ما تستخدمش الحقن دي الا تحت اشراف طبي. ومهم جدا ان انت تلتزم بالتركيزات وبالجرعات اللي الدكتور كاتبها لك، كاتب لك ربع يبقى تمشي على ربع على طول لحد ما الدكتور يزود لك لنص، وهكذا على حسب الحاله بتاعتك واللي وصفها لك الطبيب. لازم تلتزم بالجرعات وبالتدرج في الجرعات. دايما تحاول تغير اماكن الحقن باستمرار وتستخدمها في شكل دائري. لو انت بتستخدم الحقن كل يوم سبت من كل اسبوع وعايز تغير يوم الحقن اليوم الاثنين او الثلاث، انا بقول لك انتظر 48 ساعه عشان تغير ميعاد الحقن لليوم الجديد اللي انت عايزه وتثبت نفس اليوم ده كل اسبوع. مهم جدا قبل ما تستخدم الاوزمبيك تعمل تحليل الغده الدرقيه او انزيمات الكبد او البنكرياس. من الاثار الجانبيه اللي بتظهر عليك لو انت تستخدم حقن الاوزمبيك بعض الاعراض زي الغثيان او بعض مشاكل الجهاز الهضمي. بعض الحاجات اللي ممكن تحصل في الرؤيه زي خلل في الرؤيه دي من الاعراض اللي ممكن تظهر مع استخدامك للاوزمبيك. وجود بحه في الصوت او خشونه في الصوت من الاعراض اللي ممكن تظهر وبتكون دلاله على وجود لا قدر الله ورم في الغده الدرقيه. ومن الاثار الجانبيه اللي ممكن تظهر عليك لو انت تستخدمي الاوزمبيك لفترات طويله ان يحصل عندك تساقط في الشعر.
من هنا بقول لك لازم تستخدمي وتهتمي بالموضوع ده كويس جدا، خاصة لو انت استخدمت الحقن للتخسيس وبجرعات عالية. واخر حاجة نختم بيها النهاردة ازاي تستخدم حقن الاوزمبيك. حقن الاوزمبيك بتستخدم بالتدريج. وليه بتستخدم بالتدريج؟ عشان تقلل معاك الاثار الجانبية اللي ممكن تحصل على الجهاز الهضمي. يعني بتبدأ بالربع شهر، وبعد كده الدكتور بيزود لك النص شهر اللي بعده، وبعد كده الواحد ملي، وممكن يزودها لحد 2.5 او حتى 3 ملي. النصيحة اللي اقول لك عليها قبل ما نختم الفيديو ده، لو انت نسيت جرعة من جرعات الاوزمبيك وكان باقي على الجرعه الثانيه 48 ساعه او اكتر من 48 ساعه، فينفع عادي انك تاخد الجرعه اللي انت نسيتها، مفيش اي مشكله، وتاخد الجرعه الثانيه في ميعادها.